اليوم راح نشتغل صيانة شاملة لمنظومة السحب والاحتراق لسيارة توسان 2020 وارد خليجي، محرك دوش 2000. الهدف من العملية استعادة عزم المحرك، تقليل صرف الوقود، والتخلص من الخمول غير المستقر. راح نبلش نفتح ال manifold الدكشن السحب لكشف عن كمية الكربون المتراكمة ونشوف حتى نتعامل وياها. مثل ما تلاحظون الكربون طبعا هسه راح يكون بصورة واضحة. هذا الكربون متراكم طبعا هذا الكربون مترسب بشكل كبير داخل الخانات، قنوات السحب، البلكات هم تعبانة. هذا الكربون اللي يعيق دخول الهواء بانسيابية ويسبب ضعف بالاحتراق. استخدمنا مواد تنظيف مخصصة لإذابة الكربون وتنظيف رؤوس الصمامات، مع الحرص التام على عدم دخول الشوائب لغرفة الاحتراق.